الحمد لله الذي بعث نبينا رحمة للعالمين وجعل سيرته قدوة للعارفين، والصلاة والسلام على إمام المبلغين والمجاهدين وعلى آله وصحبه الذين تمسكوا بسنته وسنة الخلفاء الراشدين، خصوصا على سيدنا الإمام المهدي وأنصاره والمهاجرين. قال الله عز وجل: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقال في مقام آخر: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما أنا مبلغ والله يهدي، وإنما أنا قاسم والله يعطي. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت مرحمة وملحمة. فاق النبيين أخلاقا ومعجزة ورتبة فله التقديم إن حضروا. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت به العصر. أساتذتي العظام وإخوتي الكرام، إن مما يزيدني فرحة وسرورا أن قمت أمام ساداتكم لإلقاء خطبة حول موضوع سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، تنقسم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بثلاث مراحل. المرحلة الأولى من الولادة إلى البعثة، والمرحلة الثانية من البعثة إلى الهجرة، والمرحلة الثالثة من الهجرة إلى الوفاة. عاش رسول الله صلى الله عليه وسلم ب63 سنة، 40 سنة قبل النبوة، و13 بعد النبوة في مكة، و10 سنوات في المدينة المنورة. صار زمن النبوة 23 سنة، ثم ارتحل من الدنيا. كما ذكر الشيخان برواية ابن عباس رضي الله عنهما: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم ل40 سنة، فمكث بمكة 23 سنة، فمكث بمكة 13 يوحى إليه، ثم أمر بالهجرة فهاجر 10 سنين ومات وهو ابن 23 سنة. وبهذا النهج التاريخي المختصر ننظر حياته صلى الله عليه وسلم من الولادة إلى البعثة. كان يلقب بالصادق والأمين. وبعد البعثة إلى الهجرة أنه كان يدعو الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. وبعد الهجرة حاول لإعلاء كلمة الله بأعمال كثيرة. أحبتي في الله، إذا ننظر حياته صلى الله عليه وسلم من الولادة إلى البعثة نجد زمن الرضاعة وتربية الوالدين، والمشاركة في حرب الفجار وفي حلف الفضل، والرحلة إلى الشام 2 مرات، والسفر إلى الطائف، ووقعة المعراج. المرحلة الثانية من البعثة إلى الهجرة، في هذه المرحلة نجده في الدعوة إلى الله في السر والعلن، وحكم الهجرة للصحابة، ووقعة المعراج، والسفر إلى الطائف، وبيعة الأنصار. والمرحلة الثالثة من الهجرة إلى الوفاة مشتملة بمشاركة النبي صلى الله عليه وسلم ب27 غزوات و40 سرايا، وإرسال الرسائل إلى ملوك الدنيا للدعوة إلى الله، وإتيان الوفود من أنحاء العالم. عباد الله، السيرة النبوية بعد تقسيم بمراحل 3 تتكون بدورين: الدور الأول في الحياة المكية، والدور الثاني في الحياة المدنية. أما في الحياة المكية أنه صلى الله عليه وسلم يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، كما قال ابن كثير رحمه الله في كتابه البداية والنهاية عن ربيعة الدؤلي: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتبع الناس في منازلهم يدعوهم إلى الله. وأما في الحياة المدنية أنه صلى الله عليه وسلم قاتل في سبيل الله لإعلاء كلمة الله،
كما قال الذهبي رحمه الله في كتابه سير أعلام النبلاء، يقول الرسول صلى الله عليه وسلم يوم بدر: يا فلان ابن فلان ويا فلان ابن فلان، هل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ فإني وجدت ما وعدني ربي حقا. فلهذا أمر الله سبحانه وتعالى حبيبه: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وفي مقام آخر: يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. لأجله قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما أنا مبلغ والله يهدي. في هذا الحديث بين حياته الدعوية، وفي مقام آخر يبين حياته الحربية: إنما بعثت مرحمة وملحمة. وفي حديث آخر يبين: إنما بعثت بالسيف، أي إنني أرسلت داعيا إلى الله ومقاتلا في سبيله. أيها الأعزة، بعد فهم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم يلزم علينا بعض الحقوق لنبينا صلى الله عليه وسلم، كما قال عياض رحمه الله بكتابه الشفاء بتعريف حقوق المصطفى: وجوب الإيمان على النبي صلى الله عليه وسلم وطاعته واتباع سنته وتعظيم أمره. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل حياتنا على نهج السيرة النبوية، وأن يوفقنا لاتباع سنته، وما علينا إلا البلاغ.